حصريا على قناة أحمد الغيور للنشر والتوزيع الفني. حصريا على قناة أحمد الغيور للنشر والتوزيع الفني. من أعوام حبيبنا الغالي محمد الشخير النائي حضرنا مناسبة تحريص الغالي عمر الشخير النائي، هو حي الله بيت الشخير الإعلام. حضر لكم من العراق الفنان مدلب حسين فاخر ومصاحبة فرقة موسيقية بقيادة عازم الجمهور في البغدادي. تحياتنا للحضور وتحياتنا للضلع والأخوة وأكرم صباح. وقت ممتعا والفنان حسين فاخر. وتحياتنا العريس الغالي وتحياتنا البيت الشخير
أعلام ويبقون أعلام. على راسي، هذا الشيء على راسي. يضعفوا غيرهم على راسي. يعني عقل على راسي. علي السيد، أمير عباس، زيد فاضل، أحمد عياد، علي سعد، علي غالب، الخزاعي على عباس، وسام الصالحي.
حسام المالي واحدة الحلة وهلها سلم الحلة وشرط 60 شركة كافة السفر والسياحة على الصف واحدة بيت الشهية والعريس الغالي أو عقيل حسن يعني وسيف أبو مصطفى محمد الشهية العلم والعريس الغالي وكل السهرانين على راسي استنوا من علي الكعبي العقيل حسن أبو سيف الدين سيف الدين القائد ثوار الأحرار وبعد ثوار الأحرار سيد ليث العلم وسيف الدين وواحد ثوار الأحرار علي عم بلاد علي تحية أحلى تحية من بيت فراج لا مشايرة أحلى تحية حازم يعني محكمة يعني مكافأة الله الغالي الشيخ مرتضى الشيخ مرتضى حيدر ابن المغاورة بعد الفوضى وعراس من عبد الحسين الغالي مصطفى مكي علي مكي مقتدى عباس مرتضى عباس محمد باقر ذريابه وعلى قاسم ابو النسب الغالي عباس عمي آل تركي وبيتها تركي وزاب تركي العلم شيخة تركي العراس أحمد الشهير يبقى سلمة شلبية شموع الأعلام نرجع سلمة أم الخير الأعلام علي الهندي وبعد علي الهندي سيد طاهر ونص صبح سيد طاهر من عبد السيد محمد صادق مطلوب على السيد كرار سعد مرتضى حسن والحبيب شاكر يعني الحب الأبدي وعراس تسوينا شوي طيب يا طيب
طويل من ثلاثة دوام اسمه مرتضى صالح يعني عمر الشخير وبيت الشخير شنع عرس وابو سيف الغالي ويبقى ابو سيف العرس ويبقى العريس ويبقى عمر حبيب روحك وربي يحفظك أكرم صباح علو الكوفي البيت السيد ناصر الشام والعلم على راس هذا يا وين ناصر الشام وين ناصر يا فقير أبو حمزة وين على راس أحمد النايلي أمجد النايلي هشام أبو ليلى زالوا على ملك الصلاة على همام كامل سيف محمد يعني الجمهور وللصبح بالغيابة حسنين اخوي فراس حسنين عكا بالغيابة كاجوج وكاج راسي على راسي احلى بيت عكا الابونا عمي بالغيابة يا خالد السام على راس عمي نص السوري عماد النايل وبغيابه سجاد النايل وبغيابه احمد النايلي امجد بيك عباس العيب شنع راس الاعلام عباس وواحد هشام بن مع راس النايل عباس اكرم عدنان اكرم العبيدي نبيل الشقيري مصطفى ويبقى العبيدي ويبقى أكرم عدنان وعباس حبيب الغالي وسام تركع عند المطلوب على الستيج يا وسام وسام النايلي عشرة بالك
يا سلام ولا الزيادي عم الزيادي والله يستقل فيك ولك بهوا احلى حسن العابي حسن العابي كاتب العابي واحلى خالد محمد عبد الغالي والعلم حماد نصر الله لك محمد ابو جاسم محمد الشهير بيت اسلام بوروي بيت الشهير شلقه العريس عمر الغالي بعد الغالي عبد الباري العزيز الغالي من سيد عمار نصر وللحضور احمد شقي قيس بن الله بخير بعد الغالي محمد الشهير الغالي وللصبح المعزوف العيون السيد الفلسطيني الصيف والله الحلاق امين الرجال والسحر والجلال والله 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 روح العالمين والمعالم المصطفى والله روح العالمين والمعالم المصطفى عشنا حسنك نصراوي انا باليوم حصري سجاد العيبي احمد العيبي امجد العيبي واحد عباس العيبي واحد هشام ومنيره عراسي البلد اشتغلتم على وسام النعل اخوي وعزيزي واحد شيخ ابو فارس عراس محمد السيد عمر السيد ابو ليل الحنان محمد صادق صفاء جنابة الغابات تحيات مني إلى الطيب اسمع المجرم علي وعيوني البنية الحوالي وفرد الحصرية أمير سيادي أنور كان مقابل مصطفى الحقاني
عبد الغالي حسين غالي بعد من الزيادي واحمد الزيادي واحلى من الزيادي ايش مالك وجمالي وعيوني الفديه من غيرك الاحوالي من شرب العصير عمك عمر محمد الإعزاز بالخيل الحضور شلع راس موت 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 يقول وسام الناعلي ألف مبروك عمر الشيخ ابن عمك العزيز رزاق الشمالي الجواب الحضور والله خالد العيني كل السهرانين شباب الديوان الاعلام شباب الشلبيه من وسام الناعلي حج حسن عمك الغالي هاي من وسام الناعلي عمور العريس باسل الزاملي ابو غيابه وهاي من وسام الناعلي وحسين فاخر بعيون قمص التميم بغيابه عرس مني لك وسامح له فوق المدرة انت غالي هسه اوقف المسار كامل حبيبي خالد على راسي هس من نسيم القرعاوي لعيون اخوك وضلعك عمر الشخير البيت الشخير محمد تهلوك الغالي جيرانهم محمد تهلوك الغالي مطلوب على السياق صلاح ابو عمرو محمد عبد الله علي جبار شباب الديوانيه وهلها من اسير القرعاوي لعيون كل السهرانين وبعد كل السهرانين المعزوفه لعيون القرعاوي ومحمد تهلوك كاسفه بغدادي احمد كريم سلمان سعيد مطلوبين على الستيج على راسي على راسي على راسي على راسي ايه انت ابن الحج وما حد يحجه ايه حجه ايه حجه انت ابن العلي والطايح دوجه انت مطعم بفاروش لك بعد بالتوجه يقول حيدر الجنيني يقول ناصر اسكابو وابو صبار بغيابك يا علاء داودي بالسلامات من علاء داودي هي انت ابن الحج وما حد يحجه محمد تهلوك ما شفناك مطلوب على الستيج عمي انت ابن العلي والطايح دوجه انت مطعم بفاروش لك بعد بالتوجه طويل لعيون الغالي والشمعة والذهب أبو كيان من أبو كيان البيت الشخير عمر العريس البيت الشخير الاسكامبو للزيادي
الزيادي الاسكامبو وبعد اسكامبو حيدر التميم العلم التمامة فوق عمي اكو واحد فوق احمد شمخي الفيتا عكا بقى وبعد عكا الله فوق وعكا جوال من ابو كيان مردوده احمد شمخي اكو واحد على الستيج عمي محمد مش خير وقطع السادية والسادة الإسلامات من أسير القلعاوي محمد تهلوك يوازيك ما شفناك بعد محمد تهلوك نريد نشوف عيونك الخضر على الراس يعني بيت تركي وسام تركي يعني شيخ قال تركي الشيخ قال بالعين وسام تركي قال تركي وقطع السادين على راس بعد ايه من حمود الغالي ناصر اسكامبو يعني ناصر يبقى ناصر يبقى ناصر بيصبار وناصر الله فوق وعكا جوا وناصر وياه ومعزوفة اسكامبو والسمار ما شايفينه أهل بغداد الثوانية الإعلام وللأبد يدك معتني وإنه من صدري بس من بيت الشيوخ على البشير وبعد الشيوخ على البشير راسة على البشير وعلى الراس بعد قلبي يدك معتني وإنه من صدري من صدري